يعطيك العافية. بدنا حل لقصة البق. يعطيكم العافية واهلا وسهلا فيكم. محل عبد الرحمن. بتعرفوا انتم هلا اوروبا وفرنسا مفرومة فرم بالبق. البق هو من الحشرات اللي كثير خطرين، فعشان نحن نحمي بيوتنا ونحمي عائلتنا من البق لانه هو خطر علينا وعلى صحتنا، فبدنا نعمل حل كثير اورجانيك وكثير صحي عشان ما نضر اولادنا ونضر حالنا. بنجيب ورق الخزامة او اللافندر وورق الشيح. بنجيب الفحم ونبخر بيتنا لمدة 10 أيام بالخزامة والشيح. اوكي، هيك الخزامة والشيح بنحطهم مع بعضهم ونبخر كل زوايا بيتنا لمدة 10 أيام. بإذن الله بنحمي بيتنا من الحشرات على طول بإذن الله. 10 أيام بنبخر كل زوايا البيت يوميا. اوكي، أول شيء صحة يا أولادنا ونظافة وتعقيم لكل البيت، طريقة صحية 100%. جربوها من عنا وهيدا وزعوها لكل اصحابكم وشيروا هذا الفيديو، انا هذا الفيديو كثير حيفيدكم ويعطيكم الف عافيه بمحلاتنا.